انت يا اختي، هاد الفيديو الناس اللي كيمشيو يشريو الذهب وكيتقولبوا، والناس اللي كيمشيو يشريو الذهب موديل. اليوم جبت لكم اسرار اللي هي صادمه للناس اللي كيشريو الذهب قديم، وردوا بالكم شحال من واحد شرى الذهب ولقاه مغشوش اولا فيه السلوكه من الداخل. باش تعرفوا الذهب الحقيقي من الذهب المزور. اليوم فيديو توضيحي وفيديو اللي فيه اسرار اللي غادي تنفعكم في حياتكم، اسرار اللي غادي تنفع الناس اللي كيحماقوا على الذهب والناس اللي كيمشيو يشريو الذهب الهواس ديالهم هو يشريو الذهب، ولكن عندكم لا تقولبوا وردوا بالكم. وهذا الفيديو هذا ليكم اخوتي. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو وانتم في احسن الاحوال والامور ديالكم تكون هانيه كالعادة. كيف ما شفتوا اخوتي في العنوان ديال الفيديو، بالله اليوم غنهضروا على الذهب وعلى الناس اللي كيشريو الذهب وكيخبعوه. كدوز واحد المدة ومني كيهزوا داك الذهب وكيديروه كيلقاوه ملي كيديروه في العنق ديالهم كيولي شي بلايص في هذاك السلسلة اولا في الدبليج كيلقاو فيه طابع في الكحل، ولا في واحد البلايص كيوليو كحلين. انا سولت مول الذهيبي هو اللي عطاني السر علاش هذاك الذهب كيولوا فيه هذوك البقع اللي هما كحلين. صراحة بنادم كيكون حاط فلوسو وحاط يعني عاطي، في الاخر كيتفاجئ اولا كيلقى داك الشيء ماشي هو هذاك. مثلا كتشري مثلا دبليج كتلقاي فيه يعني من الاحسن بدا قبل ما تمني تشريو الذهب شنو ديروا؟ ما تخبعوش الذهب، لا ديروه استعملوه باش تعرفوا الا كان شي ضيفو في هذاك الذهب راه غادي يبان اخوتي، غادي يبان. الا خبيتوه ودازت واحد المدة اللي هي كثيرة وعاد درتوه ولقيتو فيها ضيفو، كيكون مشى الوقت باش تقدروا ترجعوها لهذاك مول الذهبي. من الاحسن شريتي شي حاجة يلا خديتيه مثلا اليوم غدا ديريها، يا في يديك يا في عنقك، ما تخبيهاش باش الا كان شي ضيفو كيبان هذيك الساعة كيبان. الا شفتو الذهب ملي كيكون صافي، الا كان الذهب صافي ما فيه حتى شي حاجة ودائما كديروه وكيبقى في اللون ديالو، هذاك هو الذهب الحقيقي. ولكن الا كان الذهب كدرتوه وخرج لكم شي بقع اللي هما كحلين، هذاك الشيء راه ماشي normal نهائيا، هذا كيكون مغشوش بالسلوكه باش تردوا البال. بحال دابا انا هاد الدبالج هادو دابا 5 سنين باش شريتهم، ولا اكثر من 5 سنين، في الاول ديال 2000 5 سنين، في الاول ديال 2020، يعني في واحد شريته. يعني تبارك الله دابا عندهم 5 سنين، وهادو كنديرهم انا في المناسبات اولا كتكون شي حاجة، يعني ماشي مناسبات كنقيل في شي بلايص، مناسبات مثلا عند خوتي شي حاجة بسيطة كنديرهم كنغسل بهم، نقدر نغسل بهم مثلا الماعن شي حاجة، ولكن سبحان الله ما عمر اللون ديالهم تبدل ولا شي حاجة. ها نتوما باش كتعرفوا الذهب لا راه صافي مغشوش ما حتى شي حاجة. غنوريكم خوتهم، ها نتوما خوتي شوفوا مزيان. من الاحسن الذهب الا شريتوه ديروه ما تخبيوهش نهائيا، باش الا كان فيها شي ضيفو يبان، ماشي يعني تبان باش تقدروا هذيك الساعة ترجعوها لمولاها على غد ليه، ماشي تخبيوها داز واحد العام ولا عامين عاد ترجعوها لمولاها. بحال واحد السيدة كنعرفها شرات دبليج ديال هذاك موديل، ماشي دبليج يعني بلدي، موديل. شنو دارت ليه؟ مشات خبعاتو، دارتو شوية ومن بعد خبعاتو، دازت عليه شي عامين ما داراتوش، ونهار اللي مشات داراتو لقات فيه بقع كحلين. تما كانت الصدمة ليها. ومني مشات كتسول الذهيبيه كيقولوا لها هذا الشيء راه ماشي ذهب، هذا راه مغشوش. وتما مسكينه ديك البنت تصدمات وكتقول خاص اي واحد شرى الذهب حتى يسول وعاد يشري الذهب، وإلا شريتي شي ذهب هذيك الساعة سيري ودوري على الذهبية الا تكون هذاك الشيء مغشوش ولا شي حاجة بحال هكا باش خاص الواحد ينتبه، راه ولا الغش بزاف. كيف ما شفتوا خوتي هذه سلسلة شريتهم بثلاثة، كيكونوا بثلاثة. ها نتوما غنلبسهم معكم كيفاش كيجيو في اللبسه. هما الصراحة كيجيو زوينين في المناسبات، مثلا تحضري شي سابع، شي حاجة، شي عشية، شي مثلا العيد. صراحة في الاعياد انا ما كنديرهمش، ما عنديش مع هادشي بزاف، ولكن الصراحة يعني الواحد يديرهم. ها نتوما كيف ما شفتوا خوتي صراحة كيجيو فنين. ها نتوما سمحوا لي على الاضاءة. ها نتوما البنات هادو كنت شريتهم دابا 5 سنين، دابا تبارك الله يكونوا تزادوا في الاثمنه. كيف ما عرفنا دابا الذهب اغلى بزاف، ديك الوقيته كان مازال الرخا. صراحة كيجيو في اللبسه خطير. كيف ما شفتوا اخوتي علاش الواحد من الاحسن ما يشريش الرومي. مثلا الا باغا تشري الرومي باش تخبعي فيه فلوسك، لا، الرومي كيكون موديل. خذوا البلدي، خذوا الدبالج اللي يكونوا وازنين، خذوا شي حوالق اللي يكونوا وازنين فيهم الغرامات، باش الا مع المدة كنتي محتاجه الفلوس ديالهم تبيعيهم ويجيبوا لك تبارك الله الخير والخمير. راه اللي كيشري الموديل راه غير كيتقولب، ويعني الموديل غير الا بغيتي مثلا تدير داكشي يوميا وصافي. بالنسبة بغيتي تخبعي فلوسك ولا شي حاجة خذوا البلدي، ومن الاحسن ما يكونش فيه الحجر بزاف. ها انتم اخوتي شي هذا الخاتم هذا حتى هو خديته بوحدي، عفوا ماشي بوحدي يعني هذا ماشي ديال الزواج، انا راه كنت تشفرت وداو لي الخاتمة ديال الزواج ديالي صافي. هذا جمعت ليه انا كل مرة كنلوح شوية في واحد البراده، وحتى شريت هاد الخاتمة هذه كيف ما شفتوا. انا هذه يلا خديتها، يعني راه باقا جديدة مازال العام ما عندهاش. هذه خديتها ب 85، ولكن صراحة راها فنه. هانتوما هاد الطابع البنات كيفاش كتعرفوا الذهب كيكون الطابع. هانتوما بزاف الناس غيقولوا لي خديتي هذا بلدي. انا صراحة كيعجبني بحال هاد الشكل هذا. كيف ما قلت لكم انايا ما كنديرش هادشي يوميا، كنديرو غير في شي مناسبة ولا شي حاجة. كندير شي حوايج اللي هما كيكونوا ما كيكونوش مثلا كبارين، كيكونوا غير صغارين. هانتوما هذا الواحد اللي كيبغي يجمع تقدري تاخدي شي حاجة بحال هكا، تقدري تاخدي خاتم بحال هذا يكون بوحدو، تقدري تاخدي سنيسله واخا يجهد 1500 درهم 2000 درهم، مهم ما تبقيش بلاش. المهم اخوتي كيف ما قلت لكم قبل ما تشريو الذهب حتى تسولوا وحتى تعرفوا من عند من غتشريه. راه كاينين شي وحدين كيكونوا كيبيعوا الذهب اللي هو مغشوش وفيه بزاف الحوايج اللي ماشي هما هادوك. من الاحسن كيف ما قلت لكم شحال من واحد شرا خاتومه، شرا دبليج ولقاه مغشوش ولا فيه سلوكات ديال كيكون دايرين ديال النحاس ولا شي حاجة بحال هكا. ردوا البال وما تثيقوش نهائيا. وهذا خوتي هو الفيديو ديالنا، بسلام عليكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله.